أنا النقيب المتمرد على قادة وساسة الجيش الفاسدين وشرذمة فلول الكيزان النقيب سفيان محمد زين بريم. تاريخ الأربعاء 22 نوفمبر. طبعا يا جماعة احنا نخش في الفيديو ده أول حاجة. طيب يا جماعة، ده طبعا نهج واسلوب جيش الفلول. نحن ما بنقول جيش السودان ولا بنقول القوات المسلحة، لأن القوات المسلحة السودانية بتترفع يعني أعلى رفعة من جيش الفلول والكيزان. بيقول في شاعر بيقول: إذا قاتلت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في شيء حقير كطعم الموت في شيء عظيم. وعندنا مثل برضه بيقول يعني لو وقع الغدر كتر البتابة عيب. احنا اخونا ده ضابط من ضباط سلاح المهندسين او سرية المهندسين اللي هي ساندة للدفاع الجوي جبل أولياء، وانا بعرفه حق المعرفة وهو بيعرفني حق المعرفة، لكن هو ما دام قاتل لحد ما شهد المعركة النهائية، اذا نحن نجزم كامل الجزم بانه هو ما تابع للقوات المسلحة، هو تابع لفلول وضباط الكيزان. لكن هو ضابط واشتغل معي في القيادة بتاعت منطقة جبل أولياء يعني قرابة ال5 سنة، وبيعرفني جيدا وانا بعرفه جيدا. يعني الزبدة والمغزى من الموضوع شنو؟ انه يا جماعة قادة الجيش الفاسدين ديل وشرذمة فلول الكيزان ديل ما عندهم مبدأ بتاع قتال، لانه اذا انت عندك مبدأ بتاع قتال ما ممكن انت زول ضابط في النهاية عشان تنقذ روحك تقول انا عسكري. انت العسكري ده بتاكل حقه ويعني بتشغل الشغل الما قومي ذاته، وانت ظالمه السنين كلها، ولما في النهايه تجي في رقبتك بتستنجد برتبته هو عشان يطلعك من الموت. هو في النهايه الموت ده مع موت ربنا سبحانه وتعالى. انت اذا اصلا دول عندك قضيه فعلا قاتلت من اجلها، تقاتل ضابط وتموت ضابط وتتأثر ضابط وتقوم يوم القيامة ذاته ضابط. في النهاية ما هو شنو؟ ما مبدأ وقضية. إذا أصلا هي القضية دي أنت شايفها ما تستاهل إنك أنت تموت من أجلها، فبرضه هي ما تستاهل إنك أنت تنكر لها رتبة يعني أنت اتخرجت بها من الكلية الحربية. ده بيدل على شنو؟ ده بيدل على إنه هي الكلية الحربية ذاتها يعني كلية بتاعت كيزان، لأنه إذا أصلا هي ما كلية بتاعت كيزان ما في حاجة بتخليك أنت تزول ضابط قاتلت في معركة، وفي النهاية يعني انت بتكون قتلت لك 20 نفر. في النهاية لما يجوا يسروك أسروه أخواننا قرين شطة وأخونا محمد العبيد، وفي النهاية أصلا حينقذوه. هو لو ضابط أو لو فرد حينقذوه، لكن هو عشان ضعف إيمانه بقضيته، وهي أصلا ما في قضية، هي قضية بتاع الظلم. أصلا هم دارين يوطدوا مصالح الكيزان ويظلوا ياكلوا في البلد دي ويظلوا ياكلوا على حساب الفرد بتاع الجيش المغلوب على امره وعلى المواطن السوداني. فهم بيدعوا الكلام ده. اذا كان هن حقيقه دي قضيتهم، لما يجي يسلوك انت ضابط تقول انا ضابط، ما في حاجه بتخليك تقول انا عسكري او فردي. يعني انت عشان ما يقتلوك، ما هو الموت ده اصلا في النهايه ما عنده زمن. اذا جاء ربنا سبحانه وتعالى قال اذا جاء نفس اجلها لا تؤخر، خلاص ده شغل منقضي. لكن ده بيورينا جبن الضباط اللي هم تابعين لفلول الكيزان اللي ما زالوا للان بيقاتلوا في صفوف الكيزان. ما في قضيه، ده اكبر دليل على انه ما في قضيه. وثانيا احنا ما حنقتله اصلا. نحن عندنا في النهايه قوات الدعم السريع هي مؤسسه قوميه عندها لوائح ونظم وقوانين بتتعامل بها مع الاسرى. في النهايه التاثير في النهايه تضعيف في يدنا يعني، ولا اصلا انت نحن يعني بكلامك ده يعني انت نحن بنرق عليك. لا نحن عندنا معاك قضيه بنقاتلك الى اخر نفس، وبنتعامل معاك برضه تعامل القانون والدين ذاته، ما بنقتلك. لكن في النهايه ده بورينا شنو؟ انه الانسان الضباط اللي بيقاتلوا في صفوف الكيزان دي هن ما عندهم قضيه. فانت يا اخونا ضابط ولا ضابط صف؟ انت بتعرفني انا كويس، اشتغلت معاك في جبل أولياء صح؟ نمرة 26 681 ملازم اول مكي عثمان هارون حموده الدفعه 17 تاهيليه. انت قلت الكلام ده لجناب محمد العبيد ده؟ ايوه.
لا في الفيديو هنا انت قلت انا عارف. ما هم كانوا كتار، في ناس قلت لهم وفي ناس ما قلت لهم والله. والله ده كلام عجيب.